بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ ان شاء الله تكون دايما لاباس. خاوتي العزاز، طيبنا عليكم، نديرو لكم موضوع ان شاء الله يعجبكم ويعجب الجميع. هكذا خاوتي، اللي مريض ربي يشافيه بإذن الله، طلبوا له الشفاء وندعيو، واللي غريب ربي يردو لماليه سالما غانما. خاوتي كيما راكم تشوفوا هام المقارن les jeunes، كيما قلت لكم هام هنا les jeunes، هام ليك باش تعرفوا الفطام كيفاش داير. les jeunes كي تفطمهم كيفاش دايرين، كيفاش تبدا تتعامل معاهم، يعني كي تنحيهم من عند تحب تفطمهم، يعني تخليهم وحدهم هكذا، ومن راك ترفد لهم الشو، تلقم فيهم باش يولوا يعرفوا ياكلوا منا. المهم يزيدوا الفوق، ومن بعد يبداو حبة بحبة يكبروا. راني ناظر كي تطلعهم يعني naturel، ماشي كي تطلعهم زعما كيما نقولوا بالسيرانغ ومنا وطلعهم وحدك، هذيك حاجة واحدة أخرى. هذاك جبدو صغير وانت يا اللي عندك الوقت، يعني يطلعوا بالسيرانغ بالشكا هكذا. انا نهضرو على الفطام العادي، يعني كي يلحقوا شهر هكذاك، شهر وسمانة، يعني هما يشوفوا الام كيفاش توكلهم كيفاش هادي، ومن بعد داك يبداو ياكلوا البيض، يبداو ينتبهوا ياكلوا شوية براقه شوية هادي، نسهلوا لهم الامور، نعطوا لهم واش نعطوا لهم الحبوب. ديك خاوتي حبوب اللي تعمر ال jeune، وشنو هي هادي؟ البيريلا خاوتي، بيريا ولا بيريلا كيفاش تعيطولها، بيريلا. عندكم شوية نيجر، وعندك القنبز، زريعة الكيف هكذا، زريعة الكيف والبيريلا والنيجر. ها واضح في الصورة، ها كيما راكم تشوفوا، ها هكذا. هادو واش يديروا؟ هادو بيريلا تعمر ال jeune صغير الفراخ، تعمرهم، يعني كيف نقولوا تعمرهم، يعني كي ترفدو تاع ال jeune، كي ترفدو بيدك هكذا تحسو بلي معمر، صدرو معمر ثقيل شوية باش يخرج لك بصحة جيدة. كي تبدا تفطم فيه مدلو هادي، وهادي خفيفة يعني يكسرها ساهلة كيما تعرف. عندك النيجر، النيجر مليحة ماشي بزاف كيما راكو تشوفو، دير شوية نيجر شوية هادي، ميزان 100 غرام 100 غرام، وكتر شوية ما حبوب البيريلا. بيريلا ما تخافش، بيريلا ما تضرش، وتعمر المقنين، تعمر les jeunes، تعمر لهم صدرهم، يعني يطلع بقوة هكذا. وحبة الكيف، حبة الكيف خاوتي antibiotique naturel، فيها المواد يعني تاع ال antibiotique، يعني تحميه، ويبدا يعني يكسر، يبدا يعني قوي في ال bec ديالو، ال bec ديالو يتقوى بحبة الكيف هكذا خاوتي، هكذا خاوتي. هذه هي. ونزيدو واش نمدولو دوكا، رانا في وقت الشوك ياك، رانا في الصيف. هاي حبة الشوك، هذا الشوك كما يقولوا شوك الجمل، خشينا هذا باش تشوفوه. نحط لكم هنا حبيبات. هالي هذا ما يقدرش يكسرو لا الكبير الى الصغير، ما يقدروش، مفروغ منه. هذا كما قلنا كسروه شويه، دقدقو ولا بالماشينه، شغل تعطيه غير خفيف خفيف باش تكسروه برك، ماشي ترحيه، تكسروه برك، يعني تكسروا اجزاء شوية برك باش يقدر ياكلوا الفرخ. هذا يحميه من الكبد، هكذا فروغ منه. زيد تبدا تولف له. هنا كيما راكو تشوفوا هاي قهيوه خويا فريد العزيز. هذا القريت خاوتي، دقيقة بركة. هاو القريت، تعرفوه كامل القريت، كالسيوم 100% ما شاء الله. يعاونو، يعطيلو كالسيوم ويزيد يعاونو في الأمعاء. هكذا خاوتي، هادو ما تستغناوش عليهم اللي قلت لكم عليهم. هكذا خاوتي، هذه هي وكيما راكو تشوفوا. وما تنساوش البيض، البيض تاني فراخ يبدا الفطام تعطي لهم البيض، ومن داك تعطي لهم شلاضه، تعطي لهم الخيار، تعطي لهم morceau تفاح، يعني اللي عندك تمد لهم مرة على مرة. والماء ما تنساوش، والنظافة والدوش. خاوتي les jeunes صغار يدوشوا، اللي يقول لك ما يدوشوش ما كاش منها. les jeunes صغار يدوشوا عادي، شهر للفوق دوش لهم عادي عادي، هو يدوش وحده. انا هادو ما راهم يدوشوا وحدهم بالطاسه، حط لهم الطاسه يدوشوا، خليه وحده هو يبدا يدوش، ما تعمرلوش بزاف الطاسه parce que بدا يتعلم باش يعني ما يغمقش لداخل. هذا ما كان هكذا. هاي قهوة، درس خفيف طلينا عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس بخير وعلى خير، ان شاء الله يا ربي تكونوا على خير وبخير، وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. دعوا لخونا فريد خويا في الله العزيز الغالي، دعوا له ان شاء الله ربي يشفيه ويعافيه. هاي قهوة خويا فريد، هاي لك تحب قهوة، هاي لك في خاطرك خويا فريد وجميع المرضى، ربي يشفيهم، ربي يشفيهم ويعافيهم ان شاء الله، يشفي جميع المؤمنين، جميع المؤمنين كاع اللي راهم مرض. خاوتنا خونا فريد خونا سامي كاع اللي راهم مرض ان شاء الله ربي يشفيهم يا خاوتي. دعوا لهم، دعوا لهم، دعوا لهم، ما تنساوهمش الدعاء. هذه هي. وفيما يخص خاوتي التغاريد الغناء، يعني الغناء يعني الحر، كي نقولوا الحر يعني ماشي مركب وماشي مسجل كاسيطة وماشي يعني مكاسيطة تسجلوا وتبعتوا كيما نقولوا تخدموا والاخر هذاك يعني نقولوا هو حر، بصح كي تسجل والاخر انا نحوس على الحي، مقنين حي. كاين مقانن حيين تاع الجزائر، كاين اصدقاء ما شاء الله كيما خونا فريد ربي يعطيه الخير، حب يدير لنا يعني يعطيكم هدية ليكم ولينا أجمعين، يعني تغريد أو تغاريد. يعني مقانن دياولو تاع الجزائر، مقانن دياولو في الألفينات، يعني مسجلين وصافيين بإذن الله، مقنين حي يغني هكذا خاوتي، حي يغني زعما كيما نقولوا. هدايا بعثولي هدية خويا العزيز فريد، سمعكم شوية، بسم الله. هذا مقنين، هذا مقنين راهو يغني، ماشي تسجيلة ولا كاسيطة، مقنين ديالو راهو يغني. ربي يجازيه كل خير. ان شاء الله نبداو نطلقوا لكم يعني تغاريد باذن الله هكذا باش تعرفوا يعني المقنين كي يكون يغني في الحي هكذا خاوتي. ها شاردوني خلوي هذا. تسمعوا ولا والو؟ هذا واحد منهم ان شاء الله. مقنين يغني في الحي، يعني المقنين كي يكون يغني في الحي، اش حبني نقول لكم، جاني يرفدو. الله يبارك. نكتفيو بهذا المقطع، ان شاء الله نكونوا فدناكم يا خاوتي، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. نسلم عليكم كامل بدون استثناء، بدون استثناء. ادعوا لخونا فريد ان شاء الله ربي يشفيه، ان شاء الله ربي يشفيه، ان شاء الله يعافيه ويخرج منه الضر يا ربي، ويعطيه صحيحته ويخليه لولادو ان شاء الله هكذا خاوتي. وان شاء الله التغريد اللي نتلقو راكو على بالكم تاع خونا فريد، ادعوا له باسمه هو، ليه هو ماشي لي انا، ادعوا له ليه، ادعوا له بالصحة والعافية برك. هذا ما كان، هذا واش طلب من عندكم، ادعوا له بالصحة والعافية، وربي ينجيكم من كل بلا والمصايب. وكي تدعي ربي هذاك الدعاء يرجعوا لك بإذن الله، ويحفظك من المرض ومرض الخبيث، وربي يحفظنا ويعافينا يا ربي كل المؤمنين والمؤمنات يا ربي يا كريم. بسم الله ما شاء الله. هاي فريد في خاطرك، ان شاء الله نعاودو نزيدو نديرو نيشي فريد، هيا نعاودو نديرو نيشي في خاطرك خويا فريد. راهم les jeunes راهم هنا مخبيين. المهم هكذا هاي قهيوة خويا فريد. ها ان شاء الله تكونوا استمتعتوا يعني بهذا. نزيد لكم شويه مقطع من هنايا. ها الاعلام هذا تاع الجزائر، هذا غير الجزائر، تحية الجزائر. نجريوه شويه. ما نبخلوش عليكم خاوتي، ما تخافوش، انا جايين حبه حبه برك، نطلقولكم تغاريد وانتم خيروا، كل واحد chacun son goût كيما قالوا الاخر، كل واحد وال goût ديالو. كاين تيبرلي، كاين واش حبيتو. تيبرلي راهو عندي في القناة ما شاء الله. اللي يحب تيبرلي يرفدو، راهو مسامح دنيا واخره. ارفد برك، ارفد من القناة ديالي ودي لقم. رانيكم تسمعوا هدايا، هذا تاع خونا فريد، الله يبارك، راني جزائري حر هذا. حبيبي الله يبارك فيك خويا فريد العزيز. الله الله حمشي حبس فريد، هاي نزيدو. الله يبارك الله يبارك. المهم السلام عليكم خوتي، كان معكم الأخ لطفي دائما وأبدا. دعونا بالخير ودعوا لخونا فريد ربي يشفيه، رحمة على والديكم خوتي العزاز، دعوا له خوتي ما تبخلوهش الدعاء، ربي يشفيه ويشفي جميع المرضى، جميع المرضى خوتي، جميع المرضى المسلمين والمسلمات. هكذا خوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.